ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، اليوم إن شاء الله غنقدمو يعني التتمة ديال الدرس الخاص بشبكة وأنظمة المعلومات، وبالضبط غناخدو واحد الجزء مهم جدا الخاص بالكابلاج. كيف كتعرفوا أنه دائما لي سويتش لي روتور اي توت لي زيكيبمون انفورماتيك كنخدمو هاد لي كابل، وخصنا نعرفو لا ديفيرونس ما بين كابل دغوا، كابل كروازي، كابل كواكسيال، فيبر اوبتيك اكسيتيرا. دونك كاعشي ان شاء الله غنتطرقوا ليه، ولكن اليوم ان شاء الله غنستشفوا واحد الجزء بسيط وسميتو لا كونفيغوراسيون ار جي 45 والمعروف بالبير بورساتي، وحنا كنعرفوه بكابل انترنت ان شاء الله. يعني يلا معايا ان شاء الله في لا بارتي. كتشوفوا خواتاتي كيخصنا البانس ريزو كتشوفوا معايا، كيخصونا لي كونيكتور. دونك هاد لي كونيكتور كتشوفوا معايا اون بلاستيك، لي كونيكتور وخاصين بلو كابل ار جي 45. وبغيتكم تلاحظوا في هاد الكونيكتور كنلقاو هاد السنينات هادو ديال النحاس، وهادو هما اللي كيتبانساو عليهم كيتسموا بلي بين. غير خصنا بانس كوبون. دونك انا غنستعمل ان شاء الله هاد لا بارتي، سينو راه البانس ريزو ديريكتومون فيه هاد يعني هاد الآلة الحادة اللي كنكاسي بها هذاك لو كابل. كيف كتشوف معايا دونك هذا كابل يعني بيان كونفيغوري، دونك هذا هو اللي غنخدمو عليه ان شاء الله. غير خصنا تيستور كابل ار جي 45، وهذا هو باش كنفيريفي واش الكابل خدام مزيان ولا لا. هذا ان سويتش. بزاف ديال الناس كيسولوا اشنو هو السويتش، اشنو هو الهوب، اشنو هو الروتور. دونك هذا لا بارتي هذه سويتش، وبيان سور انه راه كاينه واحد لا ديفيرونس كبيره كيف شفتوا معايا الحلقه السابقه، انه درنا لا كونفيغوراسيون ديال لي روتور سيسكو وكذلك لي سويتش سيسكو، بينما هذا ماشي سيسكو، هي تي بي لانك فقط، هي من اجل انه نفيريفيو سواء كنفيريفي يعني بالتيستور كابل، سواء كنستعمل هاد السويتش وكنلييه مع البيسي بورتابل. دونك فوالا، دونك هذا هو لو كابل بيرتورسادي كيتسمى كابل انترنت. دونك هذا هو اللي غندير ليه دابا لا كونفيغوراسيون ان شاء الله. بغيتكم باش تلاحظوا معايا يعني كل لي زيتاب كيفاش كنستعملو. دونك بالنسبه لا كونفيغوراسيون ديال هذا الكابل راه كيخص لا ماتريس نتبعوها. دونك عندنا كابل دغوا وعندنا كابل كروازي. دابا وحنا كنستعملو لا تكنولوجيا ديال 2020، يعني توت لي زيكيبمون ريزو راه ديريكتومون كيقراو لنا لو كابل دغوا، يعني فتنا هذيك المرحله ديال كابل كروازي. غير هو خصنا نعرفوا انه امتى كنستعمل الكروازي، امتى كنستعمل لو كابل دغوا. دونك الكابل كروازي راه كيتستعملوا في لي زيكيبمون، راه غنعطيكم لا ماتريس في الاسفل ديال الفيديو ان شاء الله، وكذلك لا ماتريس الخاصه بهاد لا كونفيغوراسيون ديال الكابل دغوا اللي غتشوفوه معايا دابا. راه تو سامبلومون راه سهله بزاف وبسيطه وغتحفظوها معايا دابا. دونك اخواني اخواتي دائما كنشد هذا البلاستيك هو الاول، كندخلو هنا في الكابل كتشوفوا معايا. دونك دائما تمشي بشويه على هذا البلاستيك هذا بيان كوم سا. هذا هو الاول كيدخل. ثاني حاجه كناخذ هاد لي دو كونيكتور، نرجع لكم تابعوا معايا مزيان. دونك كاينين بزاف ديال لي تكنيسيان اللي كيدير لا كونفيغوراسيون ديال هاد لو كابل وكيخلي بزاف واحد المسافه ديال هذوك الاسلاك، ولهذا كيبقى عندنا هذاك المشكل ديال انه دايز الريزو ما دايزش وكيبقاو هاد السليكات هادو كيتقطعوا. دونك دائما كناخذ القياس، يعني كنجيب لو كونيكتور كوم سا وكنفوتو بواحد شويه. كناخذ البانس كوبون البانس ريزو. دونك هنا كي كتشوفوا معايا كنجي لهاد البلاصه هادي كيف قلنا، كنحاول بشويه على هاد الكابل باش ما نقطعش هادوك السليكات الصغيورين اللي كاينين الوسط ديالو، وكان يعني كنهرس هاد لو كابل كوم سا بيان. دونك كي كتشوفوا معايا عندنا 4 بير ليي صا. دونك كتشوفوا معايا دونك هاد البابات اللي خصنا نحيدوها، نحيدها نيت بهاد البانس ريزو صا. دونك كي كتشوفوا معايا هاد الاسلاك هادو كيخصني ولا بد يعني نحلهم، ما نخليهمش هكا ليي
كوم سا. دونك كي كتلاحظوا معايا عندنا ان كابل يعني هذا مكسور، هذا راه غيجينا مشكل. دونك لهذا راه غنقطع وغنعاود من الاول. دونك دائما اخواني كنلاحظ لهاد المسائل هادو. دونك هنايا كنحاول ما امكن انه نديكوبي هاد لو كابل يعني دوسمون كوم سا. دونك ما غنطلش عليكم. من بعد كنحلو لنا هاد الاسلاك هادو. دونك هنا غتشوفوا بزاف ديال الالوان وغتقول لي خويا راه ما فهمناش. دونك باش تفهموا معايا دائما في لوكابل ضغوا كناخذ السلك الاول ها بلون اورانج وكنتبعو الاورانج، وكيخصني نشوف البلون فير، كنتبعو البلون فير، وكنتبعو هاد الكابل بلو يعني هاد السلك الاخر اللي هو البلو ها. من بعد كنمشي لهاد البلون بلو، تيخصهم يكونوا بالترتيب، تيخصني نشد لي كابل مزيان. تري بيان كي كتلاحظوا معايا كيف خدام دابا انايا. دونك البلون اورانج اورانج، البلون فير بلو، والبلون بلو فير. دونك تيبقاو لي هاد الاخير اللي هو البلون مارون مارون. دونك هنا كيخصني نحاول ما امكن انني نستف مزيان هاد لي كابل. ونعاودو دائما اخواني كناخذوا البلون اورانج اورانج، بلون فير بلو، بلون بلو فير، بلون مارون مارون. دونك كتلاحظوا معايا واخا تيكون عندنا يعني هاد الفراغات فالكونيكتور هو راه كيجمعو من راسو. دونك كتشوفوا معايا هاد الاسلاك متفاوته، تيخصني نحاول نديكوبيهم ونحاول نجيبهم يعني في نفس القياس كوم سا. تري بيان نحاول نصاوبهم. ومن بعد هاد لو بانس كيخشي هكا كيدير هكا. دونك احسن يعني وضعيه هي هادي. دائما كنخلي هاد لي بين كنشوف فيهم كندخلهم في هاد الوضعيه. كيخصني نلمهم هنا كوم سا، نحاول ندخلهم مزيان، ندخل هادوك لي كابل مزيان كوم سا. تري بيان كتشوفوا معايا هنا الا جينا نشوفوا كنلقاو البلون فير فير، البلون اورانج اورانج، البلون فير بلو، البلون بلو فير، بلون مارون مارون. دونك هنايا كيخصني ندخل هاد التركيبه في لو بانس ريزو كي كتشوفوا معايا هاد الفجوه هادي. وكتجيب هاد الاسنان هادو مع هاد الاسنان ديال البانس كوم سا. كنضغط شويه. تري بيان. دونك هنايا كنحاول نطلع هاد لو بوشون كتشوفوا معايا هنا. هذا فقط باش كنحمي هادوك الاسلاك كوم سا. دونك فوالا. دونك لا كونفيغوراسيون ديال هاد الكابل انترنت. دونك هذا الاول كتشوفوا معايا. دونك لا ميم شوز كنستعملوه في الحاله الثانيه. السلام عليكم خوتي. دونك من بعد ما درنا لا كونفيغوراسيون ديال ار جي 45 كتشوفوا معايا. دونك دابا خصنا نشوفوا لا فيريفيكاسيون بالتيستور كابل. دونك هذا هو التيستور خاص بالريزو كيف كتشوفوا معايا. دونك هنا غنحاول نخدمو. دونك هنا كيف كتشوفوا معايا كنجرو هذا البور الاول هنا والبور الثاني هنا، وكنشوفوا لا كونيكتيفيتي الخاصه بهذا الكابل. دونك كيف كتشوفوا معايا سا مارش. دونك الكابل راه خدام مزيان. دونك هذا نقدروا نستعملوه في توت لي زيكيبمون ريزو وكذلك اللي خاصين بهذا لو كابل ضغوا. عندنا تيست اخر كي كتشوفوا معايا. دونك عندنا ان سويتش ها نعتبر ان سويتش دايز في الريزو. دونك راه ديريكتومون
كنلي هذا الكابل الاول كتشوفوا معايا، و كنليه مع البيسي بورطابل. هنايا نشوفوا البورت الخاص بلا كارت ريزو كوم سا كتشوفوا معايا هنا. دونك كتشوفوا معايا هنا. دونك هاد البور راه خدام، دونك حطيت انا في الويت، مادام انه في الويت دونك راه ديريكتومون عطانا لا كونيكتيفيتي ديال هاد لو كابل. في الختام كنشكركم بزاف بزاف بزاف، وكنقول لكم ان شاء الله مستقبلا غنديروا توت لي كونفيغوراسيون خاصه بهاد لي كابل ريزو ان شاء الله. تحياتي لكم بخير ان شاء الله، وكنتمنى انكم تدعموني دعموني دعموني ان شاء الله باش دائما تلقاو الجديد، دائما الجديد جديد. شكرا جزيلا.